عمران من أول آية 26. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يبقى هو الخافض الرافع ومدبر الأمر والفعال لما يريد وليس هناك فاعل معه سبحانه وتعالى. تفضل يا سيدي. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، زي بالظبط يغشي الليل النهار يطلبه حد، يعني يدخل الليل في النهار والنهار في الليل دون أن تشعر في أثناء فصول السنة. في فترة تلاقي الليل قصير والنهار طويل، فترة ثانية العكس. وهذا الأمر لا يفعله إلا الله، هذه أمور خاصة به، دليل على أنه الذي يملك ذلك كله لا يستطيعه سواه، كما أنه يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. فالإنسان جواه الحياة وجواه الموت، جواه الحياة وجواه الموت، يعني في خلايا فيه بتموت وحياة بتصحى في كل لحظة، في جزء ميت وجزء حي في كل لحظة داخل الإنسان نفسه. ثم إنه يخرج الحي من الميت، فقد يموت الإنسان ويترك أبناؤه أحياء بعده يبقوا خرجوا منه. فسبحان الذي يجمع بين الضدين ولا يستطيع ذلك إلا الله، يجعل من العدم حياء الوجود ومن الوجود عدم في آن واحد. وترزق من تشاء بغير حساب. سبحان الله. الميت المكي والبصري والشامي والشعبي يقول الميت الميت، وتخرج الحي من الميت. ايه الفرق بين الميت والميت؟ بعض العلماء قال لك لا فرق، اتنين واحد، لا فرق في المعنى. وبعض العلماء قالوا الميت هو الذي يؤول إلى الموت أو قد مات فعلا، أما الميت فهو الميت فعلا. فبينهما يعني الميت أعم، الميت الذي سوف يموت والذي مات بالفعل يطلق عليه ميت. أما ميت فلا يطلق إلا على الميت بالفعل، أما الذي سوف يموت لا ينصرف إليه. ده من أراد أن يبين أن هناك فرق في المعنى. يلا يا سيدي. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. ولاية نصر على حساب الدين هي دي اللي حرام. أما ولاية تعاون على الخير لا بأس، وإن جنحوا للسلم فاجنح له، تعاونوا على البر والتقوى، لا بأس أنك تتعاون مع الكافر في أمر يؤدي إلى خير للبشرية كلها، لا بأس. فهذه ليست موالاة منهي عنها. الموالاة المنهي عنها هو أن تواليه على حساب دينك، بحيث أنك تنصره على أخيك المؤمن والمسلم، أو أنك أنت تناصره بشرط أن تتنازل عن دينك
هذا الولاء هو الذي يكون منهي عنه. أما الولاء الإنساني المعتاد فالنبي صلى الله عليه وسلم كان أحسن الناس للناس وكان أجود الناس للناس جميعا. فإذا أحسن الكافر غير المعتدي لا يعد ذلك ولاء منهي عنه، بل هذا رحمة مطلوب، بل تثاب على ذلك بكل كبد رتبة أجر. فإذا كان مع الحيوان فما بالك بالإنسان الذي هو أخوك، لأنه كل ابن آدم من آدم وحواء من نفس واحدة خلق منها زوجها، ففي رحم بينك وبينهم، وبالتالي تصل رحمك ما لم تتنازل على دينك عن دينك. فإن أدى نصرة الكافر إلى التنازل عن الدين يبقى وقعنا في الولاء المحرم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك يعني والى الكافر على حساب دينه فليس من الله في شيء، يعني ليس من حكم الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، زي إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. افرض أكرهك إكراه شديد على أن تنطق كلمة الكفر وقادر على تحقيق ما أكرهك، يبقى لك أنك أنت تظهر الكفر حتى تتقيه من باب إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويعقوب يقرأ إلا أن تتقوا منهم تقية، لقراءة يعقوب الحمران. ويحذركم الله نفسه، يعني ويحذركم الله بنفسه. ممكن تبقى كده وتبقى نفسه هنا منصوبة على نزع الخافض. ويحذركم الله بنفسه أي بذاته، أو يحذركم الله نفسه أي يحذركم الله ذاته، فلا تتفكروا في ذاته لأنها غير مدركة ولا يحاط بها علما، وكل ما خطر بذلك فالله على خلاف ذلك. وإلى الله المصير، يعني المرجع والمآب بكل شيء. يلا يزيد. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. لأنه يعلم السر وأخفيت في صدرك أو أبديت فالكل عند الله سواء. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض من صغير وكبير، فالله يعلم الجزئيات كما يعلم الكليات، خلافا لما ذهب إليه بعض الفلاسفة. والله على كل شيء قدير سبحانه وتعالى. والله على كل شيء يريده قدير، فقدرة لا متعلقة بالممكن وليست متعلقة بالواجب ولا بالمستحيل، وبالتالي والله على كل شيء ممكن قدير. وممكن تقول والله على كل شيء يريده قدير، لأن الإرادة صفة تخصيص للقدرة، فالقدرة صفة إطلاق والإرادة صفة تخصيص، وصفة التخصيص تكون على مقتضى العلم. فالله عنده علم وعنده إرادة وعنده قدرة. القدرة مطلقة والعلم يشمل كل معلوم، والإرادة تخصص القدرة على مقتضى العلم. والله على كل شيء يريده قدير أو على كل ممكن قدير، حيث أن الإرادة والقدرة لا تتعلقان بالمستحيل ولا بالواجب العقلي. يلا يا سيدي. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا
بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. نعم. يوم تجد كل نفس ما عملت محضرا وقت الحساب يوم القيامة وما عملت من سوء محضرا أيضا تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا من شدة الخوف. ويحذركم الله نفسه أي بنفسه أو ويحذركم الله ذاته والله رؤوف بالعباد. تفضل. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. يبقى علامة حبك لله هي اتباعك لهذا النبي صلى الله عليه وسلم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. فبقدر اتباعك بقدر محبتك لربك. والاتباع لا بد أن يكون مبني على محبة هذا النبي المحبوب حتى تتولد منه حب الله. أما الاتباع القهري فلا ثواب له، أو الاتباع العقلي يكون حجة عليك، زي الوهابية بيتبعوا النبي بعقلهم مش بقلبهم، لأنه هو رسول الله. العقل يقول تمشي وراء رسول الله، لكن قلبه بيقول له رسول الله مات ولا ينتفع بيه وبشر معتاد وجا وروح وخلاص ملوش دعوة بينا. يبقى بيتبع بعقله مش بقلبه، عشان كده لا يجاوز ترقيهم. حتى القرآن يقولوا لا يجاوز ترقيهم، يعني ما وصلش للقلب، من عقلهم لفهمهم عن طريق الحنجرة بس، لا يجاوز ترقيهم زي ما قال النبي، مفيش قلبه. ولكن الاتباع الذي يكون معتبر عند الله لابد أن يكون مصحوب بالمحبة والتعلق. لابد أن تكون متعلقا محبا لهذا النبي حب فوق أن تحب نفسك والناس أجمعين، تقدمه على نفسك. فإذا فعلت ذلك وجدت الله يحبك. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني، اتباع محبة وإيه والتزام وأسوة وتقدير وتعزير. يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، ينتج عنه إيه حاجتين: إن الله يحبك ومن أحبه الله لا يعذبه، ومقتضيات عدم التعذيب وغفران الذنوب. والله غفور رحيم. تفضل. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. نعم، صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون